طبعا كيف يلمس، من أين تأتي الكرات التي يلمسها. بنتنكور في وسط الميدان يلعب مع رابيو، ترجع له بنتنكور، ضيعها وانطلق من قبل اوكاكا. اوكاكا انطلق، كرة صعبة، وبنتنكور بقوة يتدخل ويسترجع هذه الكرة، خرجها للتماس. اوكاكا مرة ثانية مع لارسن، قوة بدنية كبيرة عند اوكاكا. لارسن، اوكاكا محاصر، اصرار كبير عند اللاعبين تاع اليوفي في استرجاع الكرات، بما في ذلك ايغوايين تروح لموندراغورا. موندراغورا يلعبها في وسط الميدان، من هنالك مع ديبول على الجهة اليمنى لدي مايو. دي مايو مرة ثانية لموندراغورا. ديبول انطلق، يقترب منه افيست. ديبول وبونوتشي بروعة يلعبها مع بنتنكور. الكرة السائلة السريعة لإيغوايين مع رابيو، انطلق، راح رابيو، زاد في السرعة. رابيو انطلق، رابيو وصل، رابيو ما زال غطى كورتو، ينتظر المساندة. رابيو لرونالدو، استلمها كريستيانو، جول ثاني رونالدو ما زال يرجع للخلف، يقول لي لا الثاني ليس بأس. بنتنكور مرة ثانية يلعبها لي دانيلو، ديميرال، بونوتشي، ماتويدي. شوف كيف غالقين في العمق، 5 زائد 5، مش مجموعة ال5 زائد 5، والخمس مدافعين في الخلف و5 لاعبين في وسط الميدان. دانيلو، ديميرال، بونوتشي، يتقدم بونوتشي، يلعب لإيغوايين، ديبالا، بنتنكور، ديبالا يلعب مع رونالدو، إيغوايين مع رابيو، يحاول يمر رابيو، كرته لم تمر وتسترجع من فوفانا. يا ديميرال في التغطية، كرة فوفانا بعيدة تماما، راحت سهلة للتركي ديميرال، ويلعبها بسرعة كذلك مع الإيغواياني رودريغو. الأرجنتيني ديبالا لرابيو الفرنسي، ترجع من البرازيلي للأرجنتيني للبرازيلي، يرجع للخلف للتركي، من هنالك موجود بونوتشي الإيطالي، ويطلبها ديشيليو، من هنالك يفضل الكرة البعيدة، ولكن هذه المرة لم تقدر على تكرار التمريرة الأولى في اتجاه ديبالا الذي جاء إثر الهدف الأول من كريستيانو رونالدو. راحت بعيدة وسهلة للحارس موسو. ديميرال بالراس، ترجع للخلف في اتجاه أدريان رابيو، يلعب مع دانيلو، رابيو دانيلو. بنتنكور طلبها، وصلت لبونوتشي بالراس، يلعبها ناحيه ديشيليو على الجهه اليسرى. ديشيليو يراقب كورته من امام ديبول، تروح لباولو ديبالا، هيله من باولو ديبالا لماتويدي. التغطيه دفاعيه من نوتينك بعيده تماما في اتجاه اوكاكا. بونوتشي في التغطيه عندما تمر من امام ديميرال. بنتنكور في وسط الميدان، يطلبها دانيلو، توصل لباولو ديبالا، طلبها دانيلو، رجعته مرة ثانية، انطلق دانيلو، هي كرة صعبة مع نويتينك. دانيلو، ديبالا، لمسة يد يقول حكم المباراة، أم هو جول ثاني؟ أعتقد بأنه فيه لمسة يد. لمن البطاقة الصفراء؟ لمن؟ لديبالا. ولكنه هدف ولا اروع. كرة دانيلو ديبالا، هنا الكرة بيده ام صدره، حكم خلى اللاعب حطها ديبالا في الجول، ولكن ارجع الحكم وصفر في نهاية المطاف. اعتقد لمسة يد ومخالفة ضد باولو ديبالا. دعوني من فضلكم، تعبتوني، خلوني نقرر. هاي الإعادة من زاوية اخرى. نعم، لمسة يد، استعان بيده باولو ديبالا في هذه الكرة. حكم كان قريب، لا أدري لماذا لم يصفر في الكرة الأولى، قال هدف وبعدين تراجع. شفتوا في التصوير البطيء كيف قال جول وبعدين تراجع. المنح له البطاقة الصفراء أم لا لباولو ديبالا؟ هاي الإعادة، نعم، لمسة يد واضحة من باولو.
1-0 ما زالت النتيجة. 22 دقيقة لعب لحد الآن. الكرة للازانيا لم يقدر عليها، رجعت للخلف لويليام تروستيكونغ، يعتمد الكرة البعيدة على الجهة اليسرى ناحية لارسن الدنماركي، يلحقها من أمام البرازيلي، يتفوق عليه دانيلو ويخرجها في التماس لصالح عناصر أودينيزي. لصالح ينس لارسن في تنفيذ التماس ليودينيزي، ترجع له ينس، والعودة الموفقة من باولو ديبالا في الركنية الأولى لصالح عناصر يودينيزي. نويتينغ تلعب مع فوفانا، كرة البعيدة، تسلل أم لا؟ حكم يقول لا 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 لا. اوه، رفع الراية أم صفر خطأ هنا في هذه الكرة لصالح دفاع اليوفي. تسلل ورأي تسلل أشار لها الحكم المساعد من هنالك لصالح دفاع اليوفي. نقترب من الدقيقة 30 مشاهدي الأفاضل، ما زال 1-0 ليوفنتوس أمام يودينيزي. بونوتشي على الجهة اليسرى، من هنالك مع ماتيا ديشيليو، انطلق باولو ديبالا ورونالدو، التغطية الدفاعية من هنالك من افيست أمام رونالدو، ترجع له افيست مرة ثانية، كرات البينية محاولة إخراجها في الوسط من ديبول لصالح عناصر يودينيزي وبنتنكور، فالتغطية ينقذ الموقف، يرجع للخلف. باولو ديبالا، دانيلو، بنتنكور، ليدي ميرال مع بونوتشي، ماتويدي، ديميرال، دانيلو، جيجي بوفون. طبعا اكيد اقحم في هذه المباراة لانها في المتناول، ومنها يرجعوا الثقة كذلك لجيجي بوفون، يحتاجوه. انطلق على الجهة اليسرى، فوفانا يلعب في العمق، هاي كرة صعبة، محاولة المرور، التغطية عن طريق دانيلو، ثم الخروج من هنالك من قبل رابيو، زاد في السرعة، راح الفرنسي رابيو وإيغواين خر رونالدو في وضعية قلب هجوم، ترجع مرة ثانية لرونالدو، دخل إيغواين، رونالدو يرجع للخلف لماتويدي، ترجع رونالدو. لو انه فيه كلام عن عدم اتمام رونالدو لموسمه مع اليوفي وامكانيه مغادرته في نهايه هذا الموسم، بدات تظهر طراطيش كلام مثل ما يقال بالعاميه. كره ممتازه، رونالدو، إيغواين، وصلت لديشيليو على الجهه اليسرى، ديشيليو لماتويدي، ديشيليو معاه باولو ديبالا، يمر ويدخل، يواصل ديشيليو، توزيع الرايه، رونالدو، نويتينغ يتمكن من هذه الكره، ترجع لرابيو مع دانيلو بلاس ماتويدي، ضيعتها يا ماتويدي، والخروج السريع من هنالك من ستيفانو اوكاكا عنده الكره الان، اوكاكا مازال يطلبها لازانيا على الجهه اليسرى، توصل لفوفانا ولازانيا واوكاكا، تلعب مع لارسن يرجع لفوفانا، نيويتينغ ترجع له من عند مندراغورا، مازال نيويتينغ، فوفانا على الجهه اليسرى، نيويتينغ، عرضيه ممتازه من هنالك في اتجاه ايتر افيست في الوسط لديبول، يلعبها مندراغورا غير مرة ثانية على الجهة اليسرى في اتجاه لارسن، ينس لارسن استلمها باليسرى وباليمنى، لارسن يدخل يوزع كرة خطيرة،
ديميرال ما زالت الخطوره مره ثانيه والدفاع على مرتين يخرجها ثم باولو ديولو رائع باولو ديبالا راح الارجنتيني الصغير راح الجوهره ديبالا ورونالدو وصلت رونالدو دخل من هنالك رونالدو متعود يلحق على كرات مثل هذه إيغوايين يا سلام إيغوايين وضع نفسه في وضعية يعتقد منها موسو بأنه راح يضربها على الجهة اليسرى ولكن ضربها على الجهة اليمنى. ديبالا كان رائعا رونالدو لم يلحق على هذه الكرة في نهاية المطاف من أمام تروستيكونغ الحقها ورجع لي إيغوايين شوف هنا أوب ورماها من الناحية اليمنى لأنه وضعية مثل هذه تخلي الحارس يعتقد بأنه صاحبها راح يضربها على الجهة اليسرى في الزاوية البعيدة. باغته بشكل رائع ولكنها لم تمر وراحت ركنية لصالح يوفنتوس تورينو. الركنية تنفذ من في اتجاه افيست وديبول يطلبها اوكاكا رجع للخلف لصالح ديمايو ديبول ضيعتها وانطلق رونالدو باولو ديبالا من هنالك رونالدو راح على جهة اليسرى رونالدو ينتظر المساندة رونالدو مع تروستيكونغ رونالدو عرضية إيغوايين رجعت للخلف بنتانكور يلعب مع دانيلو بنتانكور دانيلو لصالح عناصر اليوفي مرة ثانية تروح لبلاس ماتويدي رجعت لبونوتشي في الوسط مع بنتانكور ديميرال بنتانكور مرة ثانية لبلاس ماتويدي استناد على باولو ديبالا على رونالدو على إيغوايين أتى بأكلو يدخل من هنالك اللاعب بلاس ماتويدي يكثر الضغط على لاعبي يودينيزي. هاي الكرة لا أقول اللي ضيعها إيغوايين بل التي صدها موسو الحارس الأرجنتيني لنادي يودينيزي. غوان موسو الكرة البعيدة في اتجاه أوكاكا رجعت في الوسط ناحية موندراغورا من هنالك على الجهة اليمنى الانطلاقة من قبل اللاعب افيست يتوغل افيست يدخل كرة افيست لم تمر التغطية دفاعية من ديشيليو رجعت في الوسط لفوفانا موجود في كل مكان سيكو فوفانا هذا افيست كرة مرفوعة في القائمة الثانية خطيرة ولكنها راحت بين احضان جيجي بوفون. لسه العناصر اليوفي مع باولو ديبالا في الخلف ديميرال بونوتشي. دخلنا ربع ساعة الثالث من عمر هذا الشوط الأول 1-0 دائما من هنالك بلاس ماتويدي من أمام ديمايو في التغطية يلعبها مع حارسو
خرجت ام لا؟ حكم يقول ضربة مرمى. ترسل بعيد الكرة هذه. لصالح فوفانا، يرجع للخلف مع قلب دفاعه نيوتينك. البينية من لارسن، الاستناد على فوفانا مرة ثانية، بل على اوكاكا. اوكاكا وفيه خطأ من بنتانكور. لا يا اوكاكا، لا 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 يا اوكاكا. خرجوا شويه عناصر يودينيزي منذ تلقيهم للهدف الاول. بداوا يحاولوا يلعبوا، نعم لم يصلوا الى مرمى بوفون، ولكنهم يحاولون على الاقل. كرة البعيدة، بونوتشي في التغطية. اوه يا بونوتشي يستفيد من تماس من ضربة مرمى لصالح الحارس بوفون. تلعب مع بنتانكور، رجعت له بوفون مع ديميرال لدانيلو. ديميرال مرة ثانية، الكرة البعيدة لإيغوين ضيعها، رجعت من بنتانكور، راحت لديبالا، راح رونالدو من هنالك. ديبالا وصل لكريستيانو رونالدو، يلحق عليه بلاس ماتويدي، وفي القائمة الثانية موجود إيغوين. رونالدو الدفاع يخرجها من نويتينك الهولندي بالراس. تسترجع من بنتانكور مع ديبالا. بونوتشي، ديبالا طلبها ماتويدي، فضل ديشيليو من هنالك على الجهه اليسرى. بونوتشي مرة ثانية، بنتانكور، رابيو، ديميرال. كل عناصر يودينيزي في منطقتهم، هذه هي قدراتهم امام فريق اليوفي. لانه عندهم قدرات هجوميه لما يلعبوا في ميدانهم او مع فريق في مستواهم، ولكن امام اليوفي هذه هي قدراتهم التي يلعبون عليها اليوم في ملعب الاليانز ستاديوم بمدينه تورينو. كره للارسن على الجهه اليسرى، يستند من هنالك على اوكاكا، يستفيد من خطا اخر. صراع كبير. ماتويدي انت تخلي الكره لما يصفر حكم المباراه، بعدين مش ليك، يعني لما تكون ليك اوكي قولوا ماتويدي فهمت، يعرف القانون جيدا ويعرف هذا الامر جيدا. لوكا جوتي على فكرة هو مدرب مؤقت منذ الفاتح نوفمبر الماضي في مكان إيغور تشيدور المدرب الكرواتي الذي قاد يودينيزي منذ بداية هذا الموسم. نتائجه تعيسة جدا بالنسبة لنادي يودينيزي. كرة بعيدة على أوكاكا، تسترجع من هنالك من دانيلو، يلعبها لرابيو، ديبالا في وسط الميدان كثافة عددية للاعبي اليوفي. ديبالا لإيغوين. الاستلام والدوران، التوغل والتسديد من غونزالو إيغوين في لعبة ولا أروع. يا سلام، الأرجنتينيان يصنعان الحدث. وفي الإعادة والصد من أرجنتيني آخر في الجهة المقابلة، موسو. الأولى كانت من ديبالا أرجنتيني، الثانية من إيغوين أرجنتيني، والثالثة من موسو حارس أرجنتيني في تشكيلة نادي يودينيزي. ما زال التفوق دائما 1-0 لليوفي أمام يودينيزي. في الركنية بنتانكور مرفوعة بشكل لائق، التغطية دفاعية من هنالك عن طريق اللاعب اوكاكا، فالانطلاقة في الهجمة المعاكسة، وكاكا يعاني، الحكم خلى اللاعب رونالدو من هنالك يطلبها إيغوين، ورونالدو إيغوين كرته لم ترجع لرونالدو بعد مرور 37 دقيقة لعب. ما زال 1-0. باولو ديبالا 1-0، نتيجة غرارة، يعني نتيجة مش مطمئنة تماما بالنسبة ليوفنتوس تورينو، لكنه متحكم في زمام المباراة ومستحوذ وضاغط ومسيطر وقادر يسجل. رونالدو جول! كرة أولى من تمريرة من أرجنتيني اسمه ديبالا، وكرة ثانية من تمريرة من أرجنتيني آخر اسمه إيغوين، ليأتي الهدف الثاني عند الدقيقة 37 من عمر اللقاء. 9
أهداف لكريستيانو رونالدو. يا سلام يا سلام عليك يا إيغوايين وعلى رونالدو. تبادل الأماكن بين رونالدو وإيغوايين وديبالا يصنع الفارق ويصنع الحدث، ويأتي الجول الثاني دائما من رونالدو في الظروف الصعبة وفي الوضعيات الصعبة يتمكن من إضافة هدف ثاني. شوف الوضعية اللي كان فيها على غرار نفس الوضعية اللي كان فيها خلال تسجيله للهدف الأول. هو يسجل 9 أهداف هذا الموسم، ثنائية اليوم لكريستيانو. تحية مني لك. جود طبعا منها له. 38 دقيقة لعب، هدفان لصفر لصالح رونالدو أمام يودينيزي. عنده 7 أرواح رونالدو، يعني في وقت وين يعتقد البعض بأنه مش انتهى أو تراجع مستواه، بأنه أمرا ما سيحدث، يرجع لك يخرج لك من، لأنه لاعب كبير يعني، ولاعب نتاع الكرة أكيد كل واحد فيهم يمر بفترة فراغ قد تدوم شوط، مباراة، أسبوع، شهر، 4 كثير، قد تصل إلى شهر، قد يكون موسم غير موفق بالنسبة لأي لاعب، ولكن رونالدو غير، في كل مرة يرجع إلى المستوى العالي الذي نعرفه. وسجل ثنائية اليوم كريستيانو رونالدو. شوف اللعبة هنا من إيغوايين لرونالدو، إيغوايين هداف، إيغوايين ممرر، ديبالا هداف، ديبالا ممرر. هدفان مقابل 0 صارت النتيجة. طبعا هو اللي بعت السلام وبعدين رجعت له، او هي بعثت له السلام ورجع لها اكيد، على الهدف الثاني الذي سجله كريستيانو رونالدو امام انظار لوكا غوتشي. 2-0، 39 دقيقة لعب مشاهدي الافاضل لصالح اليوفي امام يودينيزي. كرة من هنالك لبنتانكور، يلعبها مع باولو ديبالا، رسلت لبلاس ماتويدي ضيعتها. ديبالا في الاسترجاع يرجع لبونوتشي في الخلف، ديميرال يطلبها وتوصل مباشرة لجيجي بوفون. دانيلو في الوسط، بنتانكور، ديبالا، بنتانكور ترجع لديميرال مرة ثانية مع المتميز بنتانكور الأوروغواياني 24 سنة، رائع في تشكيلة فريق اليوفي. هل ننساكم في بيانيتش وإيمري جان وخيديرا. انطلق من هنالك عن طريق اللاعب لازانيا يبحث عن اوكاكا، وجده على الجهة اليسرى بعيد الكرة هذه. اوكاكا ولازانيا يغطي كورته، معاناة من اوكاكا، رجع في الوسط لفوفانا، ترجع للازانيا مرة ثانية. لاعبين تاع اليوفي كالنحل من اجل استرجاع الكرات بقوة كبيرة. البطاقة الصفراء في وجه نويتشينك الهولندي على هذا التدخل. ثاني بطاقة صفراء للهولندي هذا الموسم. هنا تدخل كان صريح وواضح، والمخالفة أيضا صريحة وواضحة. بطاقة صفراء ثانية بعد الأولى التي كانت في وجه ديبالا الذي نال 3 بطاقة صفراء له هذا الموسم مع فريقه. 4 أهداف، 3 بطاقات صفراء. رونالدو يغير تماما لإيغوايين، الكرة لم تصل، راحت لفوفانا في وسط الميدان، يلعبها الجهة اليسرى في اتجاه لارسن. ينس لارسن يخرج بالكرة، ينس يلعبها بينية. كاكا يشتكي لحكم المباراة من أخطاء متكررة ترتكب عليه منذ انطلاقة هذه المباراة. 5 دقائق الأخيرة دخلنا الآن مشاهدي الأفاضل من عمر المباراة. ما زال التفوق لليوفي 2-0. تلعب على الجهة اليسرى في اتجاه نويتينك. لارسن، امتاز من لارسن لفوفانا، التغطية دفاعية من ديميرال بقوة، التركي خرجها في التماس. يسجل نقاط رائعة ديميرال في كل مرة يلعب، هذه مباراته الثانية طبعا، في كل مرة يلعب يسجل نقاط مهمة جدا في ظل وجود تنافس كبير جدا على هذا المركز. وبعدين عندهم ديليخت هذا 20 سنة، يعني ما زال له 20 سنة من العمر، ممكن يبدع ويتألق، ممكن يبالغ، ولكن عندهم خليفة بونوتشي وخليفة كيليني الغايب كذلك، دون أن ننسى رحيل بارزالي. كرة في الركنية لصالح رودريغو ديبول في القائمة الأول، رجعت له، راح التماس. الحكم يقول ليودينيزي مرة ثانية. 2-0 ما زالت النتيجة.
جهودات كبيرة بدلها ستيفانو اوكاكا. كرة على الجهة اليسرى، محاولة المرور من ديبول، كرته لم تمر. فوفانا في الوسط يستلمها من عند مدافع نيوتينغ بيمناه. كرة ممتازة للازانيا، لم يقدر عليها دانيلو في التغطية، خرجها بعيدة ثم ترجع لنويتينغ. نويتينغ مع لارسن، ولكن ادريان رابيو كان في المكان المناسب وخرجها في التماس لصالح يودينيزي. 2-0. استعيد رياضة الترتيب بهذه النتيجة فريق يوفنتوس طبعا مؤقتا. كرة لإيغوايين بالراس، رجعت في الوسط تروستيكانغ على الجهة اليمنى. ديبول يلعب مع مدافع افيست، رجعت للخلف ناحية ديمايو. الدقيقتان الأخيرتان الآن مشاهدي الأفاضل من عمر المباراة، من عمر الشوط الأول. 2-0. إيغوايين استلم الكرة، يلعب لبنتنكور. ديبالا، إيغوايين. كرات البينية رائعة جدا بين عناصر فريق اليوفي، لا أقول على غير العادة ولكن اليوم أكثر من العادة بهذه التمريرات البينية القصيرة في محاولة لمباغتة عناصر يودينيزي. طبعا تزيد لها السرعة. اوه يا ديميرال. بونوتشي في التغطية من هنالك، يلعب مع حارس بوفون. ديبالا بالرأي يراقب كورته بصدره. ديبالا في وسط الميدان، يلعبها من هنالك مع ديشيليو على الجهة اليسرى، ترجع له باولو. رونالدو، ديبالا، ماتويدي، ديبالا ماتويدي، ديبالا رونالدو مرة ثانية. تمشي الكرة بين عناصر اليوفي، راحت بنتنكور يجد على الجهة اليمنى دانيلو يرجع لديبالا مرة ثانية، ينشط اللعب. كرة رابيو لم تصله، تسترجع من جانب لاعبي يودينيزي لفترة قصيرة. ثم إيغوايين وراحت. خطير جدا غونزالو في الجهة اليسرى من هنالك عندما توغل في هذه الكرة. رائع غونزالو إيغوايين. لصالح عناصر اليوفي في الركنية. باولو ديبالا يرفعها بعيدا للأمام في اتجاه إيغوايين وبنتنكور. جول. بونوتشي في خطأ، يقول جول الحكم. بونوتشي يسجل 3 أهداف هذا الموسم في الدقيقة 45 من عمر المباراة. اختطف الكرة هذه وسجل هدف ثالث له، هدف ثالث لفريق يوفنتوس. هذه إعادة مرة ثانية. بونوتشي خرج، لم يكن في وضع التسلل، بروعة وبراعة ضربها في العارضة الأفقية ودخلت. 3-0. صارت النتيجة لصالح اليوفي أمام يودينيزي عند الدقيقة 45 من عمر الشوط. رائع أنت يا بونوتشي في المنظومة الدفاعية، ورائع كنت في هذه اللقطة. سبقت الحارس الأرجنتيني خوان موسو وسجلت هدفا ثالثا. صارت 3-0. ضريبة ثقيلة وكبيرة على دفاع فريق يودينيزي. هدف ولا أروع، لأنه تخرج بهكذا الشكل. يجب أن تكون بونوتشي المدافع، تخرج بهكذا الشكل وتلعب لعبة كبار وتسجل هدف ثالث. اثرها ويصفر حكم المباراة السيد فابريزيو باسكوا نهاية الشوط. اليوفي 3 يودينيزي 0 في اتجاه واحد. سيطرة مطلقة لليوفي. أعود والتقي بكم مع بداية الشوط الثاني بعد حين بإذن الله تعالى. زميلي هشام، لحظات يكون لديك الخطوة ضيفيك، تفضل مشكور. شكرا لزميل حفيظ الدراجي. إذا اليوفي يختم الشوط بهدف لبونوتشي اثر هذه الضربه الراسيه، ثم قبلها اليوفي بفضل ثنائيه لكريستيانو رونالدو. الثنائيه لرونالدو يصبح في رصيده 9 أهداف. ميلان ساسولو دائما التعادل 0-0، وبولونيا متفوق على اتلانتا بنتيجه هدف مقابل لا شيء. بعد الفاصل الاهداف ونلقي نظره على الترتيب، لانه بهذه النتيجه اليوفي يعود الى الصداره. فابقوا معنا.
دوري كرة القدم الأمريكية للمحترفين NFL. تينيسي تايتنز، هيوستن تكسانز. اليوم حصريا على بي سبورتس 7. مباراة تحديد المركز الخامس ضمن كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. السد القطري. الترجي الرياضي التونسي. الثلاثاء حصريا على بي سبورتس 1. إلى الأهداف، البداية طبعا باليوفي 3 أهداف مقابل لا شيء. مباراة كبيرة هشام من اليوفي طبعا. هدف أول بتمريرة طولية وحل من الحلول اللي اتكلمنا عليها قبل المباراة. تمريرات الطويلة من بونوتشي اللي بتضرب خطوط الدفاع بشكل كبير، واستلام أكتر من ممتاز من ديبالا، وتعامل رونالدو مع الكرة بلمسة واحدة. هدف جميل. الهدف الثاني عمل كبير من الثلاثي. نشاهد هنا هيغوايين هو في دور صانع الالعاب، تمريره ممتازه جدا الى رونالدو، ورونالدو برجل اليسرى. هدفين اليوم برجل اليسرى هيغوايين، وهنا تغير الادوار وتبادل الادوار بين ديبالا رونالدو وهيغوايين. الهدف الثالث هشام واستغلال للركنيه، وده حل من الحلول للتعامل مع التكتلات الدفاعيه، كرات الثابته بوجود ديميرال وبونوتشي، واستغلال الكرة الثابتة بشكل مثالي من بونوتشي وديميرال، وتسجيل الهدف الثالث اللي أنهى المباراة أعتقد الشوط الأول. تيريوري يحضر مباراة بولونيا أتلانتا. بولونيا أسبقية بهدف مقابل لا شيء. الهدف الوحيد جاء عن طريق هذه الميلان. ميلان ساسولو. كانت مباراة صعبة، خطأ كبير من المدافع بالناصر. بالناصر فرصة من خروج الحارس، يعني كان ممكن يتعامل معها بطريقة أفضل. المرمى كان فاضي. هذه العملية الميلان تأخر. هدف الكنترول زايد يضيع على الميلان، مع العلم أنه الميلان سجل هدف عن طريق تيو إرنانديز والحكم ألغاه. بلاسيو يحقق الهدف الوحيد في بولونيا. حب نعرف تيريوري وين كان؟ في بولونيا أتلانتا. بولونيا. أي تيريوري في بولونيا. إذا نلقي، قلت ممكن يكون مدعو من طرف الميلان لحضور احتفالات عيد ميلاد الميلان. الترتيب، نلقي نظرة على الترتيب. إذا اليوفي في الصدارة ب 39 نقطة، إنتر 38. في انتظار مباراة اليوم فيورنتينا إنتر في فرنسا. الميلان ب 21 نقطة. طبعا البولونيا متفوق يضيف 3 نقاط في الجدول الثاني للسيريا، لكن نتحدث عن هذا اليوفي والنجاعة الثلاثية لهذا الثلاثي. صحيح هشام، هذا اللي كان المنتظر، الثلاثي مع بعض. أول مرة اليوفي منذ بداية الموسم بعد مباراة نابولي يسجل 3 أهداف والثلاثي مع بعض. وأكثر من هذا هو الانسجام، يعني الأهداف كلها جاية تمريرات ما بين الثلاثي، تبدل في الادوار، ليس هناك لخبطه في الادوار. لما يكون رونالدو راس حربه ممكن هيغوايين يرجع يلعب دور صانع العاب وديبالا على اليمين، لما يكون ديبالا صانع العاب ممكن يكون رونالدو وهيغوايين اثنين في الهجوم. وهذا الانسجام بين الثلاثي واضح انه هشام يريد ان يثبتوا انهم يقدروا يلعبوا مع بعض، لان كلها تمريرات قصيره من لمسه من لمستين سوى الاهداف. شوف هنا العمليه رونالدو هيغوايين ثم ديبالا والكره بجانب القائد، ثلاثي مع بعض، انسجام كبير وكبير جدا. واضح انه هناك اراده بين الثلاثي كبير يقابلوا ضعف فادح، عدم انسجام، الانسجام المفقود من الدفاع الودينيزي، اداء ضعيف يعني. وانه الايغوايين رونالدو ديبالا حتى لما يتقدم بنتنكور وديشيليو الابواب
مفتوحه بالنسبه لدفاع هو اودينيز يعني. الغريب انه بيلعب ب5 مدافعين كمان، والخمسه موجودين. الاهداف كلها من العمق يا هشام، حتى الركنيه جت من قلب والمدافعين موجودين كلهم. اداء دفاعي ضعيف جدا من الفريق ككل، عدم حتى وجود هجومي للفريق. انما اليوفي افضل، اليوفي فارض شخصيته، بشكل كبير على الملعب. القدرات الهجوميه اللي عند الثلاثي اللي موجود في خط الهجوم ديبالا وايجوايين ورونالدو بتسهل الامور بشكل كبير جدا. بتلاقي الحلول برغم غياب المسانده من الاطراف زي ما اتكلمنا من ديتشيلي ومن دانيلو، الاثنين ما بيقدموش اضافه هجوميه. الاعتماد كله من الكرات الطويله عن طريق بونوتشي، ويعني بطريقه ادي كوره للثلاثه المهاجمين وهم هيتصرفوا، وده اللي بيلعب بيه اليوفي. انما الميزه في اليوفي النهارده عن المباريات اللي فاتت، الخطوط قريبه من بعض. في بمجرد ما الاودينيزي بيستلم الكوره بيبقى في ضغط، ما بيبقاش في مساحات كبيره لاودينيزي، عشان كده ما حسيناش بخطوره تماما على مرمى بوفون. سيطره كامله لليوفي، ونقل كوره وتسديد على المرمى واستغلال وفرص كتير جدا لليوفي. كانت ممكن النتيجه تكون اكتر من كده، انما انا اشوف اليوفي مستحوذ ومسيطر وحاسم الامور تماما. يعني مبدئيا اليوفي انهى المباراه في هذا الشوط الاول. اليوفي انهى تقريبا، خاصه يعني الهدف الثالث يعني انهى المباراه. فقط سيحاول اليوفي الشوط الثاني اضافه عدد اخر من الاهداف لتكون النجاعه الهجوميه فرصه انه يسجل اكثر عدد من الاهداف. ممكن في الشوط الثاني هشام، لان نعرف ان هناك مباراه وسط الاسبوع بين ساندوريا ويوفي، يمكن في الشوط الثاني يبقى صار يغير بعض اللاعبين، إراحة رونالدو، إراحة ديبالا، تجربة ممكن إدخال دوغلاس كوستا ليلعب جزء من المباراة العائد من الإصابة. لكن كنتيجة مباراة تقريبا شبه ما نقولوش 100% محسومه لليوفي. يبقى فقط الموضوع فرصه انه رونالدو يسجل اكثر من عدد من الاهداف، فرصه لديبالا يسجل، انه هيغوين، يعني فرصه اليوم انه كل المهاجمين يسجلوا اكثر عدد من الاهداف. كيف لقيتوا رابيو؟ قدم شوط جيد عشان متحرك بشكل جيد، بساطته سليمه. افضل واحد في الثلاثه اللي في نص الملعب، بيباصي بشكل طولي للامام بشكل مميز، عنده رؤيه ممتازه وبيساعد في الادوار الدفاعيه. انا اشوف ان هو الافضل في الثلاثه اللي في نص الملعب. انما في لاعبين على دكه البدلاء، ودي من نقاط القوه عند اليوفي. العناصر اللي موجوده بره محتاجه فرصه تلعب، ومفيش افضل من كده كمباراه انه يشاركوا فيها في ظل حسم المباراه في الشوط الاول. لان بنتنكور عايد من الإصابة، ما تدربش تقريبا كل الحصص التمرينيه. ممكن في الشوط الثاني امريشان مكان بنتنكور لانه عايد من الإصابة، ممكن يرتاح للمباراه القادمه. يعني متوقع دخول دوغلاس كوستا، متوقع دخول امريشان في الشوط الثاني، وممكن كذلك الكساندرو ياخذ مكانه على الجهه اليسرى. يراحة اللاعبين واعطاه فرصه لبعض اللاعبين الاخرين. هو ديشيليو في حاجه الى راحه؟ لا، الكساندرو في حاجه للعب لانه ما لعبش الاسبوع الفارط. ممكن الكساندرو محتاج انه يرجع لنسق المباريات، لان المباريات القادمه مهمه جدا. لكن ديتشيليو مش محتاج للراحه، لا هو ولا دانيلو، لكن فرصه انه الكساندرو حتى يعود لاجواء المباراه. يعني هو الاحتياج الاكبر انا اعتقد ان هيبقى لعيبه نص الملعب، لعيبه نص الملعب امريشان ورمزي ودوغلاس كوستا. الثلاث لعيبه حسام هم دول اللي محتاجين فرصه اكتر، خاصه مباراه سهله بالنسبه لليوفي. هشام امور حسمت، عنده فرصه لاعطاء رمزي ودوغلاس كوستا وامريشان. رمزي ما تدربش كثير مع الفريق، ممكن يخاف عليه اصاباته عضليه، كل مره اصابات عضليه، ما نتصورش حتى يعطيه ممكن فرصه مباراه ساندوريا، لأن رمسي عايد من الإصابة، تدرب حصة وحصتين فقط، صعب إنه. لكن الأكثر هو دوغلاس كوستا اللي محتاج وقت، وإمريشان ياخذ مكان بنتنكور اللي يرحته للمباراة القادمة. طيب شكرا حسام. نحن سنتوقف قليلا أعزائي المشاهدين ثم نعود، فابقوا معنا. الدور نصف النهائي من كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. مونتري المكسيكي، ليفربول الإنجليزي، الأربعاء حصريا على بي سبورتس 1. قد تكون قراراتك في بعض الأحيان خاطئة،
تعيق رؤيتك للمستقبل. ربما تتسم بالوضوح دون ثقة، فلكل قرار ناجح توجد مشورة صائبة. مع QNB اتخذ القرارات المناسبة دائما في الوقت المناسب. في سان سيرو كان تكريم لنجوم الميلان وعمالقة الميلان. كنا نشاهد في ديدا طبعا بعض اللاعبين كبروا، يعني ربما يتغيروا، تاسوتي، ماتزاري،